السلام عليكم اعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذه لا فيديو جديده اللي غادي نحاول نجاوب فيها على ثلاثه ديال لي كيسيون اللي كيجيوني بزاف في لي ريزو سوسيو، كو سوا فيسبوك ولا انستغرام. ثلاثه ديال الاسئله من عند التلاميذ كاملين تقريبا اللي كيسولوني، هما اسئله مزيان نحسموا فيهم من الان باش انه توجدوا يعني الطريق الاصح باش انكم تستعدوا مزيان. اول سؤال هو السؤال، شحال واحد كيسولني كيقول لي شنو هي العتبه ديال الكونكور الميديسين العام. الجواب ما كاين حتى شي حاجه 100%، مي 99.99% غادي تكون 12 بحال العام اللي فات. كاين اللي غادي يشكل كيقول لي لا، ولكن راه باينه على 12 لانه العام اللي فات لي كونديسيون العام اللي فات هما هذا العام هذا. العام اللي فات كانت كورونا، هذا العام هذا حتى هو كاين باقا كورونا. العام اللي فات ما تكملش المقرر، حتى هذا العام ما تكملش المقرر. العام اللي فات فقط العام اللي فات فقط كان يعني دو برومو اللي كيتستدعاو. يعني قبل العام اللي فات كان مثلا كل كليه ديال الطب مثلا الباك واخا تكون قديمه 3 سنين 4 سنين كتجي دوز كونكور. فقط العام اللي فات كان استثناء، ويعني اللي عندهم الباك في ديك لاني اونكور يعني في ديك العام كيدوزو العام اللي قبل منه. سي لا ميم شوز. هذا الشيء اللي خرج بالقرار الوزاري مؤخرا بانه هذا الكونكور د الميديسين ديال هذا العام غادي يكونوا فيه الناس اللي داو الباك هذا العام والعام اللي قبل. يعني هذه حاجه مهمه بزاف. التالي يعني الحاجه الاخرى، العام اللي فات كان كونكور كومان، العام كان يعني كاين كونكور كومان. ونزيدكم واحد الحاجه اخرى، العام اللي فات ما كانتش كليه الطب بالعيون، هذا العام تزادوا عدد مقاعد ديال كليه الطب في العيون. يعني نورمالمون راه العتبه راه خصها تنقص ماشي خصها تزاد. يعني العام اللي فات كان 12، هذا العام تكون قل من 12، ولكن انا جينيرالمون ما غاديش يهبطوا على 12 لان المونسيون كتبدا من 12. دونك الناس اللي عندهم 12 الفوق يعني اغلبيه ديال التلاميذ بداو تستعدوا من دابا. يعني شنو الاشكال اللي وقع العام اللي فات؟ الناس عندهم في الباك 13 14 ما كانوش بريباراو، وحتى بقات يومين افيشاو بان صحاب 12 اجيو دوزو الكونكور الميديسين. دونك بنادم ما كانش بريباري. هادشي علاش اغلبيه ديال الناس 12 ما جابوش كونكور الميديسين. مي اتونسيون هاد العام الناس ديال 12 غادي يوجدوا بكري. دونك وجدوا الاخوان، كل واحد يدافع على الحظوظ ديالو من الاخر، وكنتمنى لكم حظ موفق. يعني هاد الكيسيون ديال العتبه غادي حسبنا فيها. ندوزو الكيسيون الثانيه هي ديال الاطار المرجعي ولا الكادر دو ريفيرونس. شحال من سؤال جاني واش غيبدلوا الكادر دو ريفيرونس، واش ما غادي يبدلوش الكادر دو ريفيرونس. اخوان سمعوا هادشي هذا اللي كنقول لكم وخدموا عليه، راه هو اللي غادي يكون ان شاء الله. راه العام اللي فات الناس اللي كانوا متبعين معايا في يوتيوب شحال من حاجه صبا. دابا نجبد لكم فيديو يوتيوب العام اللي فات انا قلت لكم فيه بان يكون كونكور كومان قبل بانه ما يكون. حتى هضر على كونكور كومان قلت لكم بانه سمعت بانه يكون كونكور كومان اكسيتيرا. دونك الاخوان الكادر دو ريفيرونس راه غادي يكون مغاير للعام اللي فات، ولكن الدرجه ديال التقدير حسب رايي الشخصي غادي تكون غير شي حاجه قليله. مثلا في الفيزيك غادي يزيدوكم شويه في الكهرباء، مثلا شويه في الكهرباء يقدروا يعملوا شي كليب يزيدوكم، او السقوط الحر يزيد لكم واحد الدرس صغير في الميكانيك. يعني شنو غادي نستافد؟ الموجات والنووي داخلين في الفيزيك. يعني شنو نبدا دابا نبريباري الموجات والنووي، فهمتي؟ دونك هادشي اللي خصني نعمل. الكادر دو ريفيرونس ديال العام اللي فات راه كاين 100%، غيزيدونا شي حاجه على الكادر دو ريفيرونس ديال العام اللي فات، فهمتي؟ دونك داكشي اللي غادي يزيدونا من بعد نوجدو. دابا مثلا انا نمشي نقرا ار ال وهما يحطوا ار سي. دونك الميساج اللي بغيت نوصل لكم هما دابا بداو بريباريو داكشي ديال العام اللي فات، كادر دو ريفيرونس ديال العام اللي فات. وملي يخرج الكادر دو ريفيرونس ديال العام غادي يزيدوكم شي حاجه، داكشي حاجه يبقى لكم الوقت الكافي. يعني من هنا الوقت اللي غادي يخرجوا فيه الكادر دو ريفيرونس ما نضيعوش الوقت حنا كنسولو اكسيتيرا. دونك تكونسونطراو على داكشي اللي حط لكم في السيت اللي كان سولون كادر دو ريفيرونس ديال 2020. خدموا عليه. كاين كوريكسيون اون فيديو، كاين الرياضيات الجزء الاول الثاني الثالث، عندكم واحد 15 يوم تساليو داك الفيديوهات كاملين ان شاء الله، وغادي توصلوا لواحد درجه الاستعداد انا اللي كنظن لكم ديال 70%. يبقى شويه العامل النفسي هذاك ضروري، يبقى شويه تقدروا تكومبليتيهم دي شين يوتيوب اخرين. انا بالعكس كنشجع لي شين يوتيوب اخرين انهم يعطيو المحتوى للطالب المغربي ولا التلميذ المغربي، خصوصا بحال هادشي اللي ما كنلقاوش دابا. راه شحال من استاذ كان كيوجد معاكم في الفيزيك
في الفيزيك في البكالوريا كيبريباري معاكم، ولكن باش كيوصل للكونكور دو ميديسين لا ما كيبريباريش معاكم. علاش؟ اما كيدير هو ديكور بفلوس الله يعاونو، واما اصلا النيفو ديال باش تبريباري مع الكونكور ديال الميديسين دونك خصك تكون ديجا فاهم باش تقدر تفهم. دونك راه زعما برافو الناس كاملين اللي كيعملوا كوريجي ديال الكونكور ديال الميديسين. دونك هادشي كيدل على لا كومبيتونس صراحه، لا كومبيتونس، لان داكشي ديال الباك نقدروا نقولوا تيبيك ساهل كلشي كيقدر يشرحو، ولكن لي زاستيوس كونكور الميديسين خص لا كومبيتونس باش ان الواحد يقدر يشرح يعني بكل بساطه. اخر سؤال نجاوب عليه هو كيفاش نوجد اولا نبريباري الكونكور الميديسين. الجواب حتى هو جد سهل. كيفاش نبريباري؟ انا كنعرف دي ستوديون اللي كانوا بريباراو، تخيلوا معايا كان عندهم العام اللي فات كان عندهم باك 2019 والكونكور كان في 2020 كيبريباريو من شهر 10 عام كامل ما عملوا والو، جالسين في الدار كيبريباريو لي كونكور ديال الميديسين. كيتبعوا دي شين في يوتيوب كيعملوا دي كور بفلوس، اون فان كونت ما جابوش الكونكور ديال الميديسين. علاش؟ لانه ما كاين عامل نفسي مثلا في هذا الكونكور ما كانوش نهارهم ما فهموش. ما اللي بغيت نوصل لكم بهاد الحقيقه هذه هو انه الانسان يعمل اللي عليه يوجد، ماشي اللي بريبارا بزاف هو اللي غادي يجيب الكونكور، مي اللي بريبارا بالعقل انه يحط داكشي مورغانيزي. مثلا غادي تتبع مع شي شين يوتيوب تبع معاه حتى الاخر عاد ماشي كومبليتي، ما تبقاش مثلا تتبع فيديو من هنا فيديو من هنا وتبقى متكي وكذا اكسيتيرا. نو، عمل ان بروغرام، يكون عندك واحد البروغرام فوالا اليوم غادي نتبع مع فلان، اليوم غادي نتبع مع هذا، اليوم مع هذا، اليوم غادي نحفظ هذا الدرس، اليوم غادي نخدم هذا ليكزيرسيس. واهم حاجه في بريباراسيون كونكور دو ميديسين هي انك تخدم النماذج السابقه. يعني ملي توجد لك ماشي دابا، ما تبداش من دابا باش ما تفشلش، ملي غادي توجد راسك تتبع لي فيديو اكسيتيرا. واحد كان جور 20 يوم، ديك الساعات بدا تخرج امتحانات سابقه، وديك الساعات غادي تيستي راسك وغادي تعرف الدرجه ديال الاستعداد ديالك، وديريكتومون ديك الساعات الا كنتي كتخرج مزيان دونك راك غادي على الطريق الصحيح. غادي نخلي لكم واحد الفيديو هنايا الفوق دخلوا له، كنت عطيت فيه اهم يعني الاشياء اللي خصنا ناخذوها بعين الاعتبار باش كيفاش نوجد الكونكور ديال الميديسين. وغادي نخلي لكم في الديسكريبسيون ولا صندوق الوصف غادي نخلي لكم الرابط ديال الموقع اللي كنصحكم باش انكم تتبعوه وتكملوا لي فيديو ديالهم كاملين، غادي تجبروه في الديسكريبسيون. دونك غادي تدخلوا له، وكنتمنى لكم حظ موفق وانتظروني في الفيديو الجديد.